أهلا وسهلا فيكن على بيت اللبناني. بحلقتنا لليوم بدنا نشوف أحلى بديل للذرة المعلبة الموجودة بالسوق. طريقة كتير سهلة وسريعة رح نعملها سوا بالبيت. الحلو بهالطريقة انه عم نستعمل مواد صحية، ما في شي مواد حافظة تضرنا، والمرتبان بضاينكن لأكتر من سنة. منبلش أول شي بتقشير عرانيس الذرة. من بعد ما أقشرن أنا بحطن على صينية وبتركن لمدة ساعتين بدون ما أدقرن. بعد ساعتين بيصير كتير هين علي إني أفرط حبات الذرة. أنا بفضل إني أفرطن لأنه بتضل الحبة كاملة، بس إذا أنتو ما عندكن وقت مش غلط إنكم تقصون بالسكينة. منلقط العرنوس بالطول ومنقص بالسكينة، ما فيها مشكل، كمان هالطريقة بتزبط. من بعد ما شيل حبات الذرة اللي على الطرف، بشيل صف واحد من الذرة بالطريقة اللي عم بتشوفوها، ومن بعدها بيصير كتير سهل علي اني افرط حبات الذرة بايدي. فعلا الطريقة كتير سهلة وما بدها شي. انا حكمل فرط كل حبات الذرة اللي عندي. الحبات بعقده طلعوا وكتير هين كان اني افرطهم كلهم، قعدت وتسليت فيهم دغري خلصوا. بهالوقت انا حطيت طنجرة وعبيتها مي، وبس غليت المي بدي سقط فيها كل حبات الذرة اللي عندي. بس ترجع تغلي المي مرة تانية بدي عير 12 دقيقة. يعني من لما اصير عم شوف فقاقيع مثل ما نكون شايفين بالفيديو بعير 12 دقيقة. واكيد من بعد ال 12 دقيقة صار في عبة ذرة بالمرطبين. المرطبين انا اكيد بغسلهم كتير منيح وبعقمهم قبل ما احط فيهم حبات الذرة. ومثل ما ملاحظين بدي عبي المرطبين بالذرة اللي بعدني شيلته من النار، يعني بده يكونوا بعدهم سخنين. ملاحظة كتير مهمة، ضروري نترك 2 سنتي ونص فاضي من المرطبان تما يفور المرطبان عنا بعدين. واكيد لكل مرطبان بدي اضيف نص ملعقة صغيرة من الملح، وعبي مي مثل ما قلنا واترك 2 سنتي ونص فاضي. اكيد المي اللي عم بعبيها كمان هي مي سخنة. ضروري نمسح تم المرطبان بشقفة عليها نقطة خل، ومن بعدها بسكره بسدة جديدة مش مستعملة قبل، وطبعا ضروري تكون هالسدة معقمة. بالوقت اللي بنكون عم نعبي هالمرطبين بالذرة والملح مع مي، منحط طنجرة على النار ومنبلش نسخن المي. من بعدها بحط فيها هالمرطبين. لما تبلش تغلي المي بعير ربع ساعة. كتير ضروري انه ينغلوا هالمرطبين لربع ساعة كرمال يضاينونا من السنة الى السنة. انا بكعب الطنجرة بحط كرتونة او سيليكون او اي شي يفصل، اذا عندكم كمان حديدة فيكم تحطوا. ومن بعد ما شيل المرطبين بشيك كل مرطبان انه ضغط. اذا شي مرطبان ما ضغط كتير منيح ممكن يكون السبب السدة.
اكيد فيكن ترجعوا تغلوه، بس انا بكل بساطة بخليه بالبراد او بستعمله باقرب وقت ممكن. بس اكيد اذا اتبعتوا الخطوات اللي شفناها بهالفيديو بتفاصيلها على الارجح رح يطلعوا كلهم مضغوطين وتمام التمام. نتركهم يومين او 3 ايام على المجلى قدام عيوننا، فينا نحط تحتهم صينية لانه معقول كتير انه يفوروا اذا انتو كترتوا شوي مي زيادة. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم، ومنشوفكم بحلقة قادمة. باي باي.